السلام عليكم ورحمة الله. شاهد شاهد من أهلها، لقد حصحص الحق وزهق الباطل. ودائما كتهموا المغاربة هما اللي كيسرقوا التراث الجزائري. اليوم غادي تشهد فيكم جزائرية حرة اللي دائما حنا كنقولوا كنحيوا، وتحية كبيرة للشعب الحر الجزائري، ليس الشعب عامة. وهاد الدول الإلكتروني اللي دائما كيطلعوا وكيتهموا المغرب بسرقة التراث الجزائري، غادي نكشفوا لكم الحقيقة في هذا الفيديو. تبعوا معنا هاد الأخت حتى النهاية باش تسمعوا اشنو قالت وشنو الحقيقة اللي كشفتها في الجزائر، وكشفت الحقيقة ديال القفطان المغربي، وكشفت الحقيقة ديال الزليج المغربي. خليكم معنا حتى النهاية. تهضري عن المغاربه، طلقت واش سمعت باللي قالوا ثاني طلعت في واحد اللايف قالوا باللي الزليج جزائري. انا عمري ما شفت الزليج في الجزائر، عمري ما سمعت به. وسقسيت واحده عندها سمانه جات لي للدار الجزائر. تعرف الزليج؟ الزليج تعرف الزليج؟ نجيب لك شي واحد جزائري ما يعرفش الزليج، فهمتي؟ والقفطان انا نهار اللي تزوجت عيطت لوحده مغربيه وكانت تروح للمغرب شرات لي قفطان من المغرب ماشي من الجزائر. ولا كنا نروحو نشروه من المارشي، هذا واش نعرف. ولا نروحو للمارشي. سمحي لي اللفظ، يعني يحبوا يقسموا لهم بلادهم ولازم يسكتوا. هاو حبوا لي يحشوني ولا نبكي، هذا واش. لا الاخت متفائله، راهي دوكا راهي تقول حبيت خاوتي ناس. قلتوا لناس المغرب لا ما تدخلوش في القضيه تاع الاخت متفائله. هاو ليكم الاخت متفائله راهي بحال الله يوقفها. ها وين راهم الشواكر وين راهم شواكر لافريك. هاو طلعوا الاخت متفائله حبت محامي بط. وين راكم تقعدوا في كومونتير؟ لا هذه مروكيه، لا جدودها مراركه، لا بالك عملت وخسر. ما تقعدوش بينا والله، راهم من لهنا ناس المغرب دوكا نطيح لكم. ما تقعدوش تسخروا بينا يا اخي، فاقوا والله غير فاقوا. حتى نطلب الناس المغرب يتفهمونا زعما. لا والله يتفهموا، حنا ماشي كامل كيف. لا يتفهموا قسما بالله يتفهموا. حنا ما راناش كامل كيف، ما تحطوناش في سا كيف. يرحم والديكم. احنا نستعرفوا باللي الصحراء مغربيه، ونستعرفوا باللي فرنسا هي اللي قسمت. علاش؟ ماشي على جال عيون الجزائر، وانما علشان مصالحها على جال مصالحها. بصح نتوما ثاني كونوا تفهمونا شويه، ماشي زعما واحد بالخف تطيحوا عليه، ولا نتوما على التالي ما تسمعوش الموضوع وتقعدوا تهضروا. فهمتوا؟ نعرفوا التراث ونعرفوا كلش. وشنو التاريخ في الجزائر مزور. انا وحده قريت التاريخ مزور. انا بابا الله يرحمه كان يقول لي ما تقريش التاريخ في الجزائر، معليش جيبي صفر، خاطرش ماشي واش يقروكم هذيك هو. تفضلي جوهره، سلام. او تبونا الرئيس تاعهم وقال نهضروا مع ناس المغرب في التاريخ. روحي. فهمتوا؟ التاريخ مزور. التاريخ مزور. التاريخ في الجزائر مزور. احنا قراونا كلش مزور. شنو عرض الاعداء تاعنا هي فرنسا، دارونا عدو وهمي وهو المغرب. واش دارت المغرب؟ واش دارت لنا؟ تلاحظوا ما كاع نتوما يا المغاربه عطيتو طريحه الشنقريحه، كان اسير عندكم عطيتوه طريحه، كان اسير عطيتوه طريحه، وحنايا قاعدين حاصلين به. نتوما عطيتوه طريحه، دركا ولا جنرال نهار كامل هو يمس في لاكوش ولا خرج منها البول ولا لا حاجه سامعين. 95 سنه او فسدوها لهنا ناس المغرب يا اخي، قعدوها على قرعه هاديه خلوه يبول. دوكا الكوشات تاع الجزائر كاع خلاصو. هاو دوكا كل يوم هو يمس هكا، يمس ولا لاكوش راهي مواسيه ولا راهي ماهيش مواسيه. انا لا اكره الجزائر، انا اكره نظام الجزائر الديكتاتوري. فهمتوا؟ انا اكره نظام الجزائر الديكتاتوري، بما اني ضحيه من ضحايا الجزائر. انا ضحيه من ضحايا الجزائر. وعليكم السلام. كيفاش كنتي رشيده؟ لاباس قدوش؟ لاباس الحمد لله.
هذا راه الحساب الجديد تاعي، باسكو الاول ضربوني بسينيال، ما عنديش حق نفتح مده اسبوع، وجيت للشمال كنت حابه نفتح لايفات، بصح الله غالب ضربوا لي الكود اللي ضربهم ربي ان شاء الله في ايامهم كيما راهي تحلى. شفتي معليش نعطيك الكونت تاعي من بعد يقول لك وين مروكيه يا رشيده. كما سمعتوا خوتي، لا هذه لا الاخت قالوا لي ربي راه الجزائريه يخلص فيه، الحره معليش كتتكلم على تقطعوا لي رجلي، الواقع على اللي اللي قطعوا بعض لي الناس رجلي وين ما المشكل. فهموش شوفوا نقول لكم كلامها. حاجه، قالت امي بان واحد الاب يعيرني ديالها بالمرض قال ما تاعي، تقراش هضرت مع التاريخ لان هضرت مع الدوله ربي الجزائر وقال ما لكم عندهاش تاريخ. وما تقراش التاريخ بنتي، راه انت واخا تقراه راه ما غاديش تنجح فيه، لان ما كيتكلموش على الواقع، دائما كيقريوهم اشياء وهميه، تاريخ ديال دول اخرى ماشي ديال الجزائر. هاد الناس كيبغيو هاد الدوله اللي هي بدون هويه وبنت بدون تاريخ، كيبغيو يديروا لها تاريخ ديال الدول اللي هي قريبه للجزائر. خوتي عزاز، شكرا لكم وشكرا لهذه الاخت الجزائريه الحره اللي كتكلم على الواقع وعلى النظام الفاشل ديال الكبرانات وعد بجيد كذبون. السلام عليكم ورحمه الله.